Bon، السلام عليكم. هذا message للدولة الجزائرية تاعنا والسلطات الأمنية. حنا في les grandes villes رانا كارهين رب حياتنا الآليمة. وين تقاري يجيك طحان يقول لك parking، وين تقاري تضربوا يشتكوا، يرفدوك انت الاول. فهمونا، يا ديروا لنا note يا ديكلاريو تجيبوها contre هذو عصابات تاع ال parking، parce que y en a marre. تقاري مع مرتك يجيك واحد، تقاري مع يماك يجيك واحد، تقاري مع خوتك يجيك واحد، تقاري وحدك يجوك بزاف. يا ما قدرتوا لهمش، ديكلاريو، قول يا خويا اللي زيرك تاع ال parking وحب يدير لك دراهمك دقدقوا وتدي انت الحق ونقطة الى السطر. C'est bon. دراري ما قدرتوا لهمش. دراري وين قاري يجيني طفل صغير عمره 18 سنه، ترمتو ما يعرفش يغسلها، يقول لي parking، يقول لي تخلصني. درك هضرت مع واحد قلت له ما نخلصكش في l'aller في ال retour، قال لي اخي قلت لي كي نولي نخلصك. نولو ولا قول لي ما عندكش. سمحنا، الناس اولاد الفاميليا، الناس الخدامه، ولينا شغل طلابين. انت شغل انت تولي تحلو تقولوا يا خويا يرحم والديك ما عنديش. القاو لنا حد ليهم، والله غير y en a marre. انا نشوفكم تخدموا غير في الفيسبوك، فيسبوك تجرو مور تاع ال parking وتحكموكم. في الصح مازال ما شفنا والو. وين تقاري تروح للحامس تشري كيلو مسامر parking، تروح للبحار parking، تروح تقاري في اي بلاصة في رويبه parking، تدور من parking بزاف. Y en a marre. نخلصوا l'essence، نخلصوا ال parking، نخلصوا ال vignette، نخلصوا l'assurance، بزاف والله غير بزاف.